Voilà، على بالكم باللي الشعب الجزائري يبغي الشفافيه. قولوا لي واش من راجل سياسي في الجزائر يوري لكم شراه يدير، وين راه يروح، وش راه يدير في الدنيا تاعو؟ Aucun homme politique ne vous dit la vérité. ما كان حتى واحد يقول لكم واش راه يدير، وين راه يروح. انا برك، انا ما كان في الجزائر كامله، je suis le seul à faire ça. ولو كان كاين واحد يدير كيما رانا ندير انايا، قولوا لي برك، هذا ما كان. Voilà، الحمد لله راكم بخير.